صباحو، كيفكن؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله أموركم تمام. رايحة على المول لأنه رايحة أشوف فستان عرسي. okay so الفستان صار جاهز ورايحة اجيبه. العرس باقي له 10 ايام بس، العد التنازلي بلش، الوقت الجدي بلش، وقت الجد خلص، يعني بطل في مزح. كل القرارات هلا حاليا مهمة وحاسمة بهالكم يوم. so هلا رايحة على المول لحتى اجيب الفستان. ماما ليك لحقتني. الفستان جاهز، so كتير مبسوطة. كان عم نعمل له كتير تعديلات، يعني الفستان انا actually شاريته من الشهر الثامن من السنة الماضية، كان المفروض تعرفوا اني البسه، والحمد لله انه ما تغير رأيي بالفستان، ضليتني حاببته وهيك، بس عملنا عليه تعديلات وهلا ready صار فيني اخده مشان يضلوا معي ليوم العرس. كتير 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 متحمسة. وكمان رايحين على المول لحتى نشتري اكسسوارات، وحقلكم ليش، بس خليني الاقي لكم الصورة لحتى اشرح لكم. okay خليني اشرح لكم شو رايحين نشتري من المول. so بيوم العرس، اللي هو بيوم العرس لما العروس بتكون عم تتجهز، رح يكون في معي البنات اللي قراب علي عم يتجهزوا معي. so هن سدرة، شيرين، باسكال، شهد مرت شيرو، وشهد مرت خالي. so 5 بنات، ورح نكون عم نتجهز سوا وهيك وهالقصص. yes please. so اللي رح يصير اني انا حابة احضر لهم مثل box مفاجأة لكل وحدة فيهم لحتى اهديهم اياه بيوم العرس، ويكون فيه هيك مثل هدايا حلوة صغيرة، بيجامات يلبسوهم، شغلات وهيك، هيك يكونوا كلاتهم matchy وانا العروس، يكونوا هيك سوا. وحسيت it's so cute. حفرجيكم ال box. okay so عم بحاول اتفهمن واعمل هالحركات. so مثل ما شايفين هون، هون هيك، هون هذا الصندوق، هون، هون. so رح اعمل للبنات هيك صناديق وحط لهم جواتهم مثل هدايا بحيث يستخدموهم باليوم وشغلات يستخدموهم لبعدين. so وحدة من الهدايا اللي هي رح تكون حلاق، لانه كلياتهم بيلبسوا حلاق، حتى شهد مع الحجاب بتحط حلق. so رح اخذ لهم حلاق ورايحين نشوف ونختار الحلاق سوا. so بدي اياكم لانه رح اعمل قرار عن 5 او 6 صبايا على ذوقي، so please ساعدوني. okay so خليني افرجيكم غير صورة من هذا. okay لقيت لكم صورة افضل. so هيك هيك حسيت ما بعرف بيطلع super cute. ححط لهم فيهم احتياجاتهم اللي ممكن يحتاجوها بيوم التجهيز، لانه كلياتنا رح نتجهز بالفيلا سوا. so كل شي جاهز، رح نعمل الصناديق سوا قبل بيوم، لانه هاي طلبيتي بتوصل قبل بيوم من العرس وحنجهزهم سوا. بس رح اخذ، بما اني بالمول رح اخذ الاكسسوارز. so اجيت على عبالي I don't know actually. عندي حلين، يا اما بيلبسوا شانيل earrings يا اما ديور. ولا اسحب عليهم اشتري لحالي، بس كمان فكرة صراحة. شوفوا طلعت لي حبة وحاطة ال pimple patch على اساس انه هي رح تنقذ حياتي، بس yeah because of ال stress وشي بلش يتوتر. بيعرف عندي مناسبة جوا، بيعرف هيك. so طلع لي هون، طلع لي هون، هون حاطة pimple patch لانه هاي هيك قدام مبينة غمازة at one point. okay so جيت على ديور، طلبت كذا حلق، هلا حنختارهم سوا. الفكرة انه حاسة انه شانيل بيعطي الجو جدي اكتر، ديور it's cute. so انا ما بدي انه يكون جو جدي لانه حيلبس. حاسة انه شانيل بيعطي الجو جدي اكتر، ديور it's cute. so انا ما بدي انه يكون جو جدي لانه حيلبس شغلات حلوة اللي جوا الصندوق كتير حلوين. so I think ما بيتحمل جو انه lady. بحس شانيل lady، ديور cute. so هنن cute رح يكونوا بهاليوم. so yeah. okay كلاتكم عم تسالوا لك هي شو وضعها؟ هي شو وضعها؟ okay، so كلياتكم عم تسالوا عن بيسان. بيسان ماني نسيانتها، بس بيسان ما رح تكون معنا لما نحن عم نتجهز، so ما رح تكون مع البنات. so رح يكونوا سدرة، شيرين، انا، شهد، باسكال. yeah، so بيسان رح تكون موجودة بغير شغلات، بس بهاي بيسان ما رح تكون لأنه رح تتجهز لحالها.